ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ النهاردة هنتكلم عن انمي مدرسي تقريبا. قبل ما نتكلم ما تنسوش اللايك والشير. بيبدأ الانمي بتاعنا في المدرسة كلهم صابغين شعرهم الوان غريبة زي كل الانميات المدرسية، ومش عارف ليه في واحد قدهم واقف عليهم وبيقول لهم انا اللي هدرسكم من النهاردة، واسمه يوزاكي. وبنسمع صوت يوزاكي وبيقول لنا اتقابل شخصين واقسما على الحب إلا المال لا نهائية وما بعدها، وحكاية لا تنتهي، كل يوم بهجة وبهجة، وأشخاص حافظين القمر وحاجات غريبة كده. بنروح لبيته وهو بيتفاجئ أو مستغرب. بتقول له البنت اللي قاعدة قدامه إن الحكومة بتوزع دلوقتي الحواسيب على الأطفال وعاوزين منهج مدرسي بيركز على تكنولوجيا المعلومات. بتقول له إن مدرستها هي كمان عاوزة تعزز صفوفها البرمجية، وبيقول لها سمعت عن الموضوع ده. وبتقول له إنها بدأت تدرس الموضوع ده بس هي مش فاهمة أو قادرة تفهم، وقالت له إنها اتكلمت مع المديرة وقالت انها ممكن تجيب حد من بره المدرسة كمعلم متطوع حتى لو مش مختص. وبتقول له انها عاوزاه يعلم بقية المعلمين في الوقت ده. بيقطع كلامها بان ايه اللي حصل لخطة زواجك يا معلم ابني، يعني هو ده وقته، يعني هو ده وقته، هل ده وقته؟ يعني هي بتكلمك في حاجة مهمة. فتخيل مثلا، تخيل كده معايا واحد جاي يقول لك انا عايزك في الشغل بتاع، فانت تقول له بس انت ما اتجوزتش لحد دلوقتي، هيسيبك ويمشي طبيعي، هيسيبك ويمشي. بس طبعا عشان ده انمي مش هيسيبك ويمشي. المهم سكتت كده وقالت ان صفوف البرمجة ماشية بشكل وحش، وما بقاش عندها وقت فراغ، وما بقاش عندها وقت للتخطيط للزواج. ففي اللحظه دي بقى، يعني بعد ما سمعت الكلمتين دول، انا قررت ان ايه اتفرج على فيلم كويس واكل كده وارجع اكمل، لان حسيت قوتي العقليه بصراحه تسحب مني. بعد ما كنا بنرجع للانمي هو بيقول لها انه هيعمل ده، وان اكيد تعليم الطلاب المتوسط مش صعب. قطعت المعلمه بكل هدوء انا حاليا في ثانويه للبنات. وبنرجع من الفلاش باك بقى، يعني فاهم كل ده كان فلاش باك اصلا. بنرجع بقى وهو واقف قدام البنات وبيقول لهم في اي سؤال. بترفع بنت ايديها وبتساله عندك كام سنه، بيقول انه 18. طبعا الفصل كله بيتفاجئ والبنت بتتفاجئ، وبتقوم بنت تقول انتوا حاطينه في موقف صعب، اهدوا شويه او اخرسوا كلكم. بعدين بتدخل معلمه تانية من الفصل وتزعق وتقول لهم اخرسوا كلكم وتقفل الباب وتخرج، وبيقول لهم نبدا الدرس. فطبعا كله بيوقف وبيبداوا بشرح البرمجه. هو عنده 12 سنه ومتجوز، وانت بائس حزين عويل قاعد هنا ما بتعملش اي حاجه. يعني نرجع المدرسة بعد ما خلص الدرس وبيقول للبنات انهم لو عندهم اي سؤال فهو في غرفة المدرسين. بيطلعوا كلهم وراه وهو بيصرخ لسبب ما يعني. وبعدين بيخرج الحديقة عشان يستريح. بتيجي بنت تسأله عن نصيحة رومانسية، بيقول لها انا مش مدرس في المدرسة، تشوف حد تاني تقول له انت اللي قلت انك مستني اسئلتنا. بيقول لها انا قصدي اسئلة عن الدرس. وبيقول لها ممكن تكلمي مع مدرسة تانية. تقول له ان صاحبها خاين. بيقول لها انهي علاقتك بيه. بتيجي بنت تانية وتضربه على ظهره وتسأله اسمك الاول ايه. بيقول لها اوساسان، وبيتكتب بالكانجي وبيتقرا ناسا. فهمت حاجة؟ لا صح، ولا انا ولا الشخصيات في الانمي. وكل ده عدد 9 دقايق بس من الحلقه. وبنرجع مع بيته وبتساله مراته ايه الدنيا. بيقول لها تمام. قالت له يعني ايه الدنيا؟ قال لها تمام عادي، كانت صعبه يعني وماشيه. وبنرجع مثلا البنات متجمعين وبيسالوا تتوقعوا هيبقى في مزيد من الحصص البرمجه. ردت واحده قالت ان طبعا احنا فهمنا الدرس. وواحده قالت انا عاوز اعرف طبيعه مراته. واحدة قالت ازاي ده متجوز. واحدة رابعة قالت ان الموضوع هيكون جميل لو شفنا مراته. وبتكون في بنت لابسة كمامة بتقول لهم ان ده مش كويس. بتطلع الاميره صاحبه الاسم الغريب. نرجع للمدرس وهو بيشتغل وفي بنت بتساله تفتكر مراتك النوع اللي بيشعر بالغيره، وان في عجوز شهير قال اننا بنتعذب بسبب الحب. تقول يعني تفتكر مراتك موافقه على تطوعك في مدرسه بنات ثانوي؟ تفتكر ايه لو انت مكانها؟ وقالت شويه خيالات غريبه بتاعت يعني فاهم ما ينفعش عشان اليوتيوب ما يحذفلناش القناه. وبنروح ليوم تاني وواحده بتسال مراته هو صحيح بيدرس في مدرسه بنات؟ بتقول لها ايوه بس تقريبا انت بنت عندك مدرسه ولازم تروحي مدرسه. تقول لها نزلت نسخه جديده من لعبه بوكيمون وده مش وقت مدرسه. هي صراحه عندها حق، يعني الالعاب اهم من الدراسه يا جماعه، محدش يسمع كلامي انا بقول اي كلام. بنروح للاتنين مع بعض بقى، يعني الراجل ومراته مع بعض بعد ما البنت تمشي. ويعني انا سكبت بصراحه حاجات كتير قوي وهما ماشيين. وبتسالوا المدرسه كانت عامله ايه النهارده وفي اي بنات خلوك تحس بتوتر. فطبعا البطل بيفكر اللي نسيت اسمه بصراحه لاني راجع بكمل الحلقه بعد مده طويله بجد بعد اسبوع تقريبا. فبيفكر انه يجاوبها بايوه عشان يشوفها كيوت زي ما البنت قالت له هو قاعد في الكافيه، ولا يقول لها لا عشان ما يخليهاش تقلق وخلاص. فبيقول لها مفيش اي بنت ظريفه، يعني بيقول لها مفيش اي بنت ظريفه. يعني بتقول له يعني ما سبقش سحرهم. بيقول لها انا مش مهتم باي بنت غيرك يا اختي يا اختي سكر يا اختي. فبتقول له اثبت. قال لها اثبت اللي هي جنبها علامتين تعجب دي. وقال لها بحبك بكسوف كده فاهم اللي هو قالت له واه. فقعد بقى يقول لها شويه بحبك بعشقك انت روحي، يعني هي بحبك فاهم كده يعني بس بالياباني. يعني خش اتفرجوا على الفيلم الحلقه بجد والله بجد. اضحك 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 عبد الله اضحك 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 اضحك
وتقول له يلا نرجع البيت. وبنلاقي طبعا يعني كعادة اي انمي مفلس ملوش اي 30 لازمه في الحياه، هنلاقي فيه بنتين بالظبط. المؤلف تقريبا عايز يدخل كل تصنيفات الانمي في انمي واحد وبس. تخلص الحلقه على كده، يعني ما خلصتش على كده طبعا. انت عارف ان انا سكبت لان مش مهتم وحسيت ان انا بعمله ده في الفاضي وانا مش هقدر اكمل بقيه الحلقه. فيعني ولو انت او ناويين تكملوا الانمي او عايزين تتفرجوا عليه فبجد اعرضوا نفسكم على دكتور نفساني، لان الوضع كده خطير. سلام.